إذاعة البرنامج الثقافي من القاهرة. اللون، الحركة، الكتلة، الفراغ، التعبير، الصمت. فنون تشكيلية. فنون تشكيلية. منى منير. مستمعينا الكرام، أهلا بكم معنا في حلقة جديدة من هذا البرنامج. يا بلادي يا بلادي أنا بحبك يا بلادي يا بلادي يا بلادي أنا بحبك يا بلادي يا بلادي يا بلادي أنا بحبك يا بلادي يا بلادي يا بلادي أنا بحبك يا بلادي. على ناصية شارع تذكر اسمه التاريخ، امتلأ الحائط برسومات شاهدة على أرواح طاهرة صعدت للسماء طالبة الحرية، فقدوا حياتهم وأرواحهم التي ألقت بسلامها على الجدار قبل أن ترتفع عن الأرض لتظل خالدة في ذاكرة مصر مدى الحياة. هذه الحلقة إهداء لأرواح الشهداء ولمصابي ثورة مصر المجيدة. في جسمي نار ورصاص وحديد، علمك في ايدي واسمي شهيد، بودع الدنيا وشايفك يا مصر حلوة ولابسة جديد، لآخر نفس فيا بنادي بموت وانا بحب جماعة فنية مصرية في ضيافة فنون تشكيلية. طير ملايكة حواليا طير، لحظة فراقك يا حبيبتي غير. طير ملايكة حواليا طير، لحظة فراقك يا حبيبتي غير. همشي معاهم. بدأ فنانوها بقيادة الفنان النشيط أحمد بيرو نشاطهم الفني بعد ثورة 25 يناير عام 2011. يشارك فنان فنية مصرية في العديد من الأنشطة التي يقومون بتنظيمها بهدف نشر التوعية الفنية الثقافية الاجتماعية في مصر. إنهم يعملون على الاستمرار في عمل مشروع فني لخدمة المجتمع المصري. يسعدنا في هذا اللقاء أن نكون في ضيافة الفنان أحمد بيرو مؤسس جماعة فنية مصرية. أستاذ أحمد، أهلا بحضرتك. أهلا بك يا فندم. هذه الحلقة في ذكرى قيام ثورة مصر المجيدة. الحقيقة هذه الثورة غيرت الكثير في مصر، لكن ماذا عن الفن التشكيلي؟ أكيد تغير الفن التشكيلي وابتدت الحرية تظهر أكتر فيه. ابتدى الفن يبقى معبر عن أحداث،
ابتدى الفن يدخل في حتى السياسة ويبقى ليه آراء وتعبيرات سياسية. ابتدى الفن يبقى توثيق لثورة 25 اللي هي الثورة البيضاء للمصريين، ودي حاجة مهمة جدا يعني. نعم أستاذ أحمد، من رحم هذه الثورة خرجت جماعة جديدة وليدة اسمها فنية مصرية. خرجت، وأعتقد وهذا على من خلال إعدادي لهذه الحلقة أنكم تسعون لعمل مشروع فني اجتماعي متكامل. أكيد. ما ملامح هذه الجماعة وما ملامح هذا المشروع؟ نتكلم أول عن فنية مصرية. احنا شباب ثورة 25 شاركنا في الثورة منذ ابتدائها يعني. اتفقنا بعد مرور حوالي 3 أشهر من الثورة على ان نستعمل الفن كنوع من معالجة المجتمع المصري، معالجة سلبياته، ان الفن يبقى عامل اساسي في حل العديد من المشاكل. فكونا جماعة فنية مصرية، هي جماعة بتهدف لخدمة المجتمع المدني، بتهدف لتنمية الذوق البصري والفنون في مصر. بنهتم بالتراث المصري، بنهتم بالحياة الاجتماعية بتاعتنا، بالهوية المصرية بالظبط كده. واهم اهدافنا كمان هي توثيق ثورة 25 والتأكيد على اهدافها والتأكيد على مطالبها، وان احنا نحس التغيير في مصر اللي قامت عشان الثورة. فن الجرافيتي يا فندم كنا بنسمع عنه من خلال، بصراحة من خلال مهرجان كان بيتعمل تبع قطاع فنون تشكيلية قبل الثورة في متحف محمود مختار. وكان السؤال الذي يلح علي باستمرار: كيف يكون جرافيتي وداخل متحف؟ من خلال هذه الثورة فن الجرافيتي أصبح، بالذات الجرافيتي المصري، أصبح فنا عالميا يشهد له الجميع. أكيد. خلينا نتكلم عن تاريخ الجرافيتي عامة. هو طبعا هو فن الخربشة على الحيطان. ابتدى مع الفن البدائي، وبعد كده المصريين من أهم الناس اللي رسموا جرافيتي أو تصوير جداري في معابدهم على الحيطان. فاحنا شعب ليه تاريخ مع فن الجرافيتي يعني. بعد كده اتطورت الفنون مع الفنون الرومانية والإغريقية. في الفن الحديث اشتهر في 1970 في أمريكا. هو كان فن الطبقة الفقيرة ازاي عايزة تعبر للحكومة عن مدى فقرها، عندهم مشاكل اقتصادية، فابتدوا يستعملوا فن الجرافيتي. ابتدت طبعا الحكومات بتطارد رسامي الجرافيتي، ومع الوقت ابتدى يتطور الفن. قصة ان وزارة الثقافة او قطاع الفنون ليه حاطط المهرجان جرافيتي جوه المتحف. قبل الثورة ما كانش فيه جرافيتي، فبالتالي كان لازم يبقى في مكان محدود مغلق. انتشار فن الجرافيتي في مصر بدأ بعد ثورة 25، وبالأخص بعد ما ابتدى الشهداء الأبطال يقعوا في الثورة، فابتدى الشباب بيطالبوا بحقوق الشهداء دول. فمن هنا ابتدت تظهر الجمل، حتى الشعارات الموجودة جوه ميدان التحرير بقت تتكتب على الحيطان، وابتدت تبقى رموز لثورة 25 يناير. لكن فن الجرافيتي من المعروف أنه فن احتجاجي، فن متمرد، لا يقبل القيود، لا يقبل التقييد. إلى أي مدى ثورة 25 يناير أتاحت لهذا الفن الانطلاق؟ طبعا هو فن الجرافيتي كان جزء مهم جدا في ثورة 25. كانت الجمل بتعمل عملية تشجيع للمتظاهرين والمعتصمين على انهم يكملوا المشوار، وان دي ثورة بتطالب بعدالة وعيش وحرية. فلازم كان يبقى في دافع قوي ليهم، وحاجة يعني زي ما نقول تصبرهم على الحالة اللي هم عايشين فيها. ابتدى ينتشر الفن الجرافيتي في كذا مكان. احنا كفنية مصرية ابتدينا نشتغل على فن الجرافيتي عن طريق جداريات نوثق فيها ثورة 25 يناير بمساحات كبيرة ضخمة. ابتدينا كمان نفكر ان ازاي نطور فن الجرافيتي ما يبقاش فن احتجاجي فقط، لا يبقى فن جمالي. فابتدينا يعني نعمل جداريات تخدم المجتمع المصري. يعني عملنا مثلا جداريات وثقت جميع شهداء ثورة 25 على جدار واحد، ودي كانت اكبر جدارية رسم فيها وجوه الشهداء.
عملنا جدارية تانية كان اسمها الوفد اللي فتح في جناين مصر، كانت بتتكلم عن تاريخ الثورة. وعملنا جدارية بعد أحداث ماسبيرو بتقول لا للفتنة. أول مجموعة شباب بعد الثورة قالوا إن أعمدة المجتمع المصري هو القانون والجيش والشرطة والشعب، فلو عمود من دول تأثر أكيد المجتمع هينهار. فأكدنا على فكرة الوحدة ما بين جميع وحدات المجتمع، وإن لازم كلنا نتعاون ونعيد صياغة الحياة تاني بشكل جديد. عملنا جدارية نساء ليها تاريخ، اتكلمنا عن أهم النساء في مصر اللي غيرت في تاريخ مصر وأثرت فيه. فأصبح الجرافيتي بالنسبة لنا مش احتجاج فقط، بالعكس ده كمان توثيق لحياة مصرية لا، لها وبيحمل تاريخ رسالة. وبيحمل يعني رسالة. لما حضرتك بتتكلم عن الوحدة الوطنية، لا دي رسالة. لما حضرتك تتكلم عن السياحة، دي رسالة. بالظبط عن كده. الإنتاج والعمل، لا رسالة. بالظبط. واحيانا بيبقى جمل، يعني مثلا انت حر وما لا تضر، لو حد قراه اكيد بتأثر فيه، فبالتالي بيبقى بيعمل كنترول لو هو انسان مش كويس. لما اتمسح جرافيتي محمد محمود كان الشباب غاضب، فابتدوا يكتبوا جمل وحاجات تدل على غضبهم. احنا قررنا ان احنا ننزل نحول الجمل المسيئة دي لجمل فنية بتدل عن طيب ثورتنا. خليني ارجع مع حضرتك مرحله الى الخلف قليلا. يعني انتوا نشأ فن الجرافيتي بالذات في شارع محمد محمود بسبب الاساءات او الشكل اللا جمالي الذي كان منتشرا في هذا الشارع في ذلك الوقت؟ لا هي طبعا كانت فترة محمد محمود شاهد على أحداث كتير جدا، لأنه شارع حيوي جدا في ميدان التحرير. الجرافيتي فن حر، يعني أي شخص عنده موهبة، أي شخص حابب يكتب شيء بيكتبه. ازاي نوثق ده بشكل جمالي، وازاي انه يبقى فيه تناسق. يعني ده كان حاجة أساسية في الشغل بتاعنا في محمد محمود، ان ازاي ان ده مكان بيزور سياح كتير ان يتحول لمزار سياحي شكله انتوا كويس. طلبتوا بكده فعلا؟ وطلبنا كده فعلا بعد ما اتمسح الجرافيتي، فده كانت حاجة مهمة جدا في الفترة طيب دي. ما إحساسك أنت كفنان؟ الحقيقة تعبت في هذه اللوحات وقضيت ساعات طويلة أمام جدار ترسم فيه وتخلد فيه الشهداء وقضايا البلد وآمال وأحلام الشعب المصري، ويتمسح في كده في لحظة. هو طبعا دي حاجة تضايقنا احنا كفنانين، بس هو معروف ان الفنان الجرافيتي بيرسم شيء وبيتغير بعد فترة وبيعمل حاجة جديدة. يعني هو مضحي أصلا؟ مش مضحي، هي تقدر تقول لحضرتك ان هي يعني تعبير، حاجة بيعبر فيها عن قضية ما او عن شيء هو حسه او عن زي ظلم هو حسه. فبالتالي يعني بيعبر وعارف ان ممكن بعد فترة يتمسح هو طبعا دور الدولة ان هي توثق ده بالتصوير وبالافلام والتوثيقية، لان ده مهم كتير. حتى لو اتمسح يبقى عندنا داتا للاجيال القادمة ان هي تتفرج على الثورة المصرية ازاي كانت معبرة وازاي طلعت مواهب. ميدان التحرير في وسط الثورة كان بيطلع منه مواهب شابة كتير في كل المجالات الحقيقة، في جميع المجالات، شعر وأدب وغناء والكاريكاتير كان متألق بالظبط في هذه فدي الثورة. كانت حاجة مهمة جدا لينا يعني. وشاعر محمد محمود كمان يعني شاعر ليه ذكريات كتير للثوار بالذات، شهد على حاجات كتير. فبالتالي يعني أقل شيء إن لما يدخل شخص يشوف صورة زميله البطل الشهيد موجودة على حيطة، أو دي حاجة تذكره بحاجات كتير يعني بالنسبة لنا يعني قوية يعني. أستاذ أحمد، استكمالا لهذه النقطة، نقطة فن الجرافيتي ومدى علاقة الدولة بهذا الفن، إن أنتوا شاركتوا في مهرجان الجرافيتي الرابع أيضا أقيم داخل متحف محمود مختار بالظبط تحت رعاية قطاع فنون تشكيلية التابع لوزارة الثقافة. كلمنا حضرتك عن هذا المهرجان وما قمتم به من أعمال داخل هذا المهرجان. هو الأول جات لنا دعوة من هيئة أصول الثقافة بأن شباب الجرافيتي فنية مصرية احنا يعني زي نعمل لهم إهداء بجدارية عن ثورة 25 يناير، وفعلا نفذناها في مهرجان كبير في المعادي وأهديناها للهيئة. بعدها جات لنا دعوة من مهرجان جرافيتي 4 اللي بيقام في متحف مختار، ان هما السنة دي اختلف الجرافيتي عن كل سنة المهرجان، ان هما عايزين الشباب اللي فعلا رسمت في شارع محمد محمود واللي احتكت بالثورة واللي وثقت الثورة في جداريات.
اشترك فيها مجموعة من الشباب فنية مصرية. احنا طبيعي ان بنقعد نعمل سكتش للفكرة وبنجمع الافكار دي على سكتشات وبنعمل عملية تنسيق على الجدار، وابتدينا فعلا ننفذ الفكرة. طبعا كان حاجة بالنسبة لنا كبيرة جدا ان القطاع يرحب بفكرة الجرافيتي الثورة بالأخص السنة دي، وان يتوثق الأعمال بتاعتنا في مكان مهم زي وزارة الثقافة. هل كان هذا متوقعا من قبل يا فندم؟ ما كانش متوقع ان هم يطلبوا فنانين الجرافيتي اللي اشتركوا في الرسومات الثورة عامة، بس اكيد احنا يعني من بعد الثورة كان في جهات مختلفة كانت بترحب بينا كفنانين، وكانت بتستقبل أعمالنا في معارض كبيرة في جوه مصر. احنا طالبنا فنية مصرية واتحاد فنان الثورة بإقامة متحف لتوثيق ثورة 25 يناير، لأن لينا أعمال رسمناها جوه ميدان التحرير محتفظين بيها. دي كلها حاجات أنا أعتقد إن هي مهمة جدا للمصريين في الفترة القادمة، لان دي هتبقى الدافع القوي ان احنا نفضل مستمرين في وان الثوره مستمره بالظبط. والى ان تتحقق اهدافها بغض النظر عن الاجواء السياسيه الضبابيه التي نعيشها. بالظبط كده. حتى لما نزلنا شارع محمد محمود رسمنا اليومين اللي فاتوا، كانت الجداريه اسمها المجد للشهداء، كتبنا عليها القصاص، كتبنا عليها عيش حريه عداله اجتماعيه، بنذكر الناس بمطالب الثوره الاساسيه اللي احنا كانت بداية انطلاق ثورة 25 يناير من أول يوم. كتبنا عليها الحرية للمعتقلين جميعا، كتبنا عليها إن ثورتنا مستمرة، وإن الثورة ده يعني إحنا في عهد جديد لمصر. أعتقد إن لازم كلنا كشباب مصريين وإحنا شعب يعني بيحب الحياة وشعب بطبعه فني، إن هو لازم يحافظ على الحاجات دي. أحمد بيرو يقول في تصريح صحفي: أتوقع أن يصبح هذا الفن لغة التعبير الأولى في مصر في السنوات القادمة. أكيد. هو فن معبر جدا، لأنه بيعتمد على الرسم والكتابة، فالشخص حتى اللي ما بيقدرش يقرأ ممكن عن طريق رسمة شافها إن هو يفهم الرسالة اللي احنا عايزين نقدمها. فن الجرافيتي هو فن إعلان، يعني فن إعلاني يعني. اعتقد ان توثيق الاحداث اللي مرت بيها مصر في السنه ونص اللي احنا وثقناها سواء على الجداريات او في الجرافيتي في كذا مكان في مصر حاجه مهمه جدا للمصريين. وجوه الشهداء وهتافات الثوره تعود لشارع محمد محمود بفرش فنيه مصريه. فنيه مصريه كونوا فريقا مضادا حمل الفرشاة والألوان ليشارك في إعادة رسم جدار شارع عيون الحرية، وما زالت المطالب واحدة ولم تتغير الرسومات. جرافيتي الثورة. أكيد احنا رسمنا الشهيد الشيخ عماد ومعاه الشهيد مينا دانيال، رسمنا خالد سعيد كلنا خالد سعيد طبعا، الشهيد اللي هو محمد البطران، حتى أنس الشهيد الأهلي. احنا عايزين نقول ان اختلفت ظروف مقتل هؤلاء، بس بالنهاية هم شهيد وأبطال في نظرنا كمصريين. حقوق الشهداء شيء أساسي من مطالب ثورتنا. مطالب ثورتنا هي حاجة أساسية قامت عشانها الثورة. الجيل القادم، جيل الشباب، كله جيل واعي فاهم، هو الجيل اللي عمل ثورة 25. نعم. أستاذ أحمد بيرو، فنان جماعة فنية مصرية: أحمد بيرو، كريستين صفوت، عبد الله أيمن، ريهام السنباطي، محمد خالد، المعتز بالله صفوت، ووسام النواوي. هل هناك فنانون آخرون؟ طبعا في جيهان سعودي، في مروة ماهر، في فنانين كتير، في رحاب العمري. لكن هؤلاء هم من قامت عليهم جماعة فنية مصرية. الفكرة جت 25 فنان ب25 فكرة تيمنا ب 25 يناير، وابتدينا نجمع الأفكار دي في هيئة نقط. جزء خد الأعمال الخيرية وخدمة المجتمع المدني، جزء خد توثيق الثورة، جزء خد الخط العربي وتوصيله للعالمية، جزء خد الوحدة الوطنية. يعني كريستين مشروعها هو الوحدة الوطنية، مسلم مسيحي شعب واحد ايد واحدة. دي كانت انطلاقها. ريهام السنباطي خدت الخط العربي، وسام النواوي خدت التطوير عامة في الفنون بما انها معيدة في كلية الفنون.
فاكيد انا خدت شق توثيق الصور، في ناس خدت شق دعم السياحه في مصر. يعني حتى الجرافيتي احنا طالبنا ان هو يبقى فن لجميع المحافظات. حابين ان في كل محافظه نعمل جدار بيتكلم عن عادات وتقاليد البلد دي، وان تبقى حاجه حيويه جدا في مصر، ويبقى مهرجان سنوي لجميع المحافظات. لكن هل هي مهمة سهلة أستاذ أحمد؟ لا طبعا، هي تعتمد أتصور إنها طبعا. كانت صعبة جدا. اولا هي مبادره فنيه، هي اجتهاد ذاتي. شباب بيلموا فلوس من بعض وبيجيبوا خامات وبيبداوا يشتغلوا. المشروع اكيد هيتطلب تعاون ما بين الهيئات المختلفه، من تعاون ما بين وزاره الثقافه، وزاره السياحه، المحافظات، الهيئات كلها، حتى التصاريح اللي هي تصريح الرسم في اماكن معينه. اكيد طبعا كل دي لا، تعتمد. وثقافة المجتمع، يعني خلينا نكون صراحة إنه يعني للمجتمع ككل حاجة من الاتنين هتحصل: يا إما هيرفض هذا الفن ويتعامل معه باستهتار، يا إما ممكن يتفاعل لكن لا يحافظ عليه. احنا شاركنا في فن الميدان 4 مرات، رسمنا جداريات حية الميدان، مع الفن الميدان، في عابدين، منطقة عابدين. اولا الجمهور حابب جدا فكرة الفن الجرافيتي، وان يشوف حاجة بتترسم قدام عينه، جدار لونه ابيض فجأة بيتحول لعمل فني، لدرجة انه كانوا بيتصوروا مع الاعمال. وفي منهم اللي خطه حلو فبيجي يتطوع انا عايز اكتب معاكم. في منهم اللي حابب يتصور مع العمل. في منهم اللي حابب يسألنا انتوا هتنزلوا امتى تاني، احنا حابين نيجي نتفرج عليكم. فمشاركتنا في فن الميدان اتاحت لنا فرصة الاحتكاك المباشر مع الجمهور. الحاجة التانية ان الجداريات اللي احنا عرضناها يوم في الذكرى الاولى ل 25 يناير كنا بنتعاون مع شباب حماية المتحف المصري، فعرضنا كل الجداريات. احنا ابتدينا نرسم الجرافيتي بتاعنا كمان على قماش ونحتفظ بالقماش ده، يعني اللي الاقيه بقى في يوم يبقى في متحف يضم الاعمال دي. الناس حبت جدا الجدار، وحتى تسجل ان سور المتحف المصري هو يعتبر من اكبر الجدارات اللي اتعملت عن ثورة 25. فيما بعد ذكروا بقى محمد محمود ان من اطول الشوارع. فدي كانت حاجة مهمة جدا يعني. الحقيقة أنا فخورة إنه وكالات الأنباء الأجنبية كانت عندما تنقل أحداث أو أي ملمح من ملامح ميدان التحرير كانت بتقف أمام هذه الجداريات لتصورها وتتحدث عنها وتعرف المتلقي الغربي بالفن المصري أو بملمح من ملامح الحياة في مصر. فأنا سعيدة الحقيقة إنه يعني ان الفن اصبح سفيرا لنا ولو حتى يحارب داخل البلد يعني. لا لا، الحمد لله يعني. ان الفترة اللي فاتت بعد الثورة في كتب اصدرتها هيئات عن الثورة، فوثقت جزء كبير منها. الحاجة التانية ان احنا شاركنا في معارض دولية كتير، معرض التحرير الدولي، معرض 25 يناير الدولي. عرضنا اعمالنا في معرض الكتاب الدولي بدعوة من الوزارة بان احنا عايزين نفرج للعالم كله الاعمال الفنية اللي اترسمت جوه ثورة 25. فكانت حاجة مشرفة لينا كشباب ولبلدنا كمصريين، ان احنا قدام العالم كله عندنا مواهب شابة جميلة ومعبرة يعني. نعم، وهذا الفن أو هذا المجتمع مجتمع راقي يحترم الفنون ويقدرها ويمارس هذا الفن أيضا. اكيد دي حاجة احنا حابين نشارك في الاحداث اللي بتمر بيها مصر عن طريق فننا. طيب أستاذ أحمد، هاخدك قليلا، يعني هبعدك قليلا عن فن الجرافيتي وإن ليس بشكل يعني بعيد. إنه جماعة فنية مصرية جماعة مختلفة، يعني أجدكم تتطوعون بالعمل الفني، بالممارسة الفنية، بألوانكم، بفرشاتكم، في كثير من الأنشطة، في كثير من المناسبات. تتعاملون مع ذوي الاحتياجات الخاصة، تتعاملون مع أطفال الأيتام، تتعاملون مع قضايا المرأة والمرأة المعيلة، مستشفى 57/357، الاحتفال باليوم العالمي للسلام، اليوم العالمي للسياحة. لا يعني خط مختلف تماما. احنا شباب بنحب المجموعة بتاعتنا وبنحب بلدنا جدا. احنا شايفين ان احنا عندنا طاقة نقدر نطلعها. عندنا اجيال طالعة جديد بيعتبرونا اخواتهم، فبالتالي بنبقى ليهم قدوة. شايفين ان بلدنا بلد الحضارات، بلد ليها تاريخ.
إن كان مر عليها زمن، فترة من الزمن اتنست شوية، بس احنا راجعين تاني نرجعها في مكانها. في مصر محتاجة لكل شاب موجود، محتاجة لطاقاتنا، محتاجة مش للفنانين بس، للمحاسبين وللمحامين ولكل والإعلاميين. طبعا دي حاجة احنا فخورين بيها وهنفضل مستمرين. يعني الفنية المصرية او عامة الشباب الفنانين عندهم طاقة ان هم يفضلوا مستمرين في اعمالهم الفنية. أنتم تقدمون صورة مختلفة عن الفن التشكيلي وعن الفنان التشكيلي. دوما يقال إنه في برج عاجي يحلق في سماوات مختلفة عن سماوات الآخرين، لا يتفاعل مع قضايا وطنه تشغله ذاته، لكن أنتم تختلفون تماما. والحمد لله. طبعا احنا كمجموعة شايفين ان احنا فنانين بنعمل معارض، وكل واحد فينا على فكرة اللي بيعمل دراسات عليا واللي بيشتغل في وظيفة، بس بنخصص وقت في اليوم للمشروع اللي هو فنية مصرية. بنحاول دايما نبحث عن الجديد، بندور دايما على الحاجات العالمية الموجودة في مصر، وبنحاول نوعي الشعب المصري. الشعب المصري حابب يبقى عنده معرفة، حابب بيتعلم. احنا بنحاول نكون جزء صغير من منظومة كبيرة جدا بتحاول تدعم ثقافة أنتم المصريين. تسعون للتغيير. اكيد، وده هدفنا الاساسي، وهو ده الهدف اللي قامت عليه ثورتنا، وهو ده الهدف اللي اي شاب مصري يتمنى يشوفه في بلده. أعود بك إلى فن الجرافيتي أستاذ أحمد بيرو. آم، آم، رسومات رائعة أنتم تقومون بها. بعد الضجة الإعلامية التي أثارها مسح هذه الرسومات منذ فترة، ومطالبة بعض المسؤولين بعودة هذه الرسومات مرة أخرى، كيف تجدون الوضع؟ يعني هل ستعود هذه الرسومات بنفس قوتها بنفس تأثيرها أم ماذا؟ هو طبعا الفن الجرافيتي بيعتمد بالاحداث اللي بتدور في الفترة اللي بيترسم فيها، فبالتالي اكيد الرسم مش هيرجع بنفس قوة الاحداث اللي فاتت، هيرجع بالاحداث الحالية. واحنا مصريين داخلين على انتخابات وداخلين، فبالتالي هيبقى في تعبيرات ثانية مختلفة في الجرافيتي اللي موجود جوه الشارع يعني. الحاجة التانية ان الاحداث كانت كتيرة، وكان في تجمعات في التحرير، فبالتالي دلوقتي ما فيش، يعني الحمد لله ان الدنيا هادية شوية. برغم المطالبات الفئوية الكثيرة يعني. كلها مكتوبة بقى هناك في شارع محمد محمود، كل المطالب اللي المصريين طالبوا بيها في السنة ونص، واللي شايفين ان ما تحققش منها حاجة، اعتقد ان هي هتبقى مكتوبة في الفترة الحالية يعني. فاكيد الجدار هيختلف يعني. الجدار سيتحدث. اكيد هو تحدث من بداية ثورة 25 وما زال يتحدث، واعتقد ان هو هيبقى رمز في ميدان التحرير للمطالب المصريين للتغيير. فن الجرافيتي فن يتسم بعدم الثبات، يعني برغم ان احنا ممكن نمر عليه مرور الكرام، لكن هو فن متغير وملاحق للأحداث. اكيد. إلى أي مدى هذه الفكرة تصل لفناني الجرافيتي الذين يتعاملون مع الجدار؟ اولا هو طبعا العملية بتبقى يعني تعبير فني، فاكيد الفنان بيقف قدام الجدار هو حابب يعبر عن شيء، فبيبدأ يحط تخيل في دماغه، وبيحط حتى الجمل اللي عايز يكتبها، وبيبدأ يعمل تنسيق ما بينهم، وبيبدأ يعبر عن الجدار. اهم حاجة ان هو ما يبقاش حاجة يعني مؤذية للعين، حاجة جمالية، وفي نفس الوقت ليها قضية وليها مطالبها. وده اللي احنا بنهدف ده يعني دايما في رسوماتنا، ان لازم يبقى ليه في اهداف، ولازم يبقى في مطالب، لازم تبقى الشيء معبر لعامة الناس كلها، ما يبقاش لفئة معينة من المجتمع يعني. نعم، لهذا أصبح فن الجرافيتي فن جماهيري. أكيد. وفن محبوب جدا من الناس حباه جدا. صحيح. حتى اثناء شغلنا في محمد محمود، ومش في محمد محمود وبس، يعني زي ما قلت لحضرتك احنا اشتركنا في عابدين، رسمنا في كذا مكان. كانت الناس بتتجاوب جدا مع الرسم، وكأنه يعني حاجة جميلة، ويكفي ان تسمعي كلمة الله او تسلم ايدك، او فعلا احنا طالبين دي مطالبنا اللي انتوا بتكتبوها دي. فدي حاجة كويسة جدا يعني، اعتقد ان هي حاجة تشرفنا كلنا يعني. انتم كجماعة فنية مصرية شاركتم في الثورة منذ اول يوم،
وتسعون للاستمرار في عمل مشروع فني يخدم المجتمع في مصر. مطالبكم ايه أستاذ أحمد بيرو؟ مطالبنا احنا كشباب طبعا اكيد ان احنا نلاقي اهتمام من الدولة، من وزارة الثقافة. مطالبنا ان يتحافظ على اعمالنا الفنية. مطالبنا ان اعمالنا اللي اترسمت في ثورة 25 تتحط في مكان لائق بالثورة. الاجانب اللي بينزلوا مصر دلوقتي بيجوا يتفرجوا على المتحف المصري وينزلوا يتصوروا في ميدان التحرير اللي شهد ثورة 25. فبالتالي لما يلاقوا شارع مبدع زي محمد محمود في اعمال فنية جميلة. مطالبنا اكيد مطالب الثورة، دم الشهيد، القصاص للشهداء، الحرية للمعتقلين، الاحساس بالتغيير يبقى محسوس في حياتنا كمصريين. مطالبنا ان الشعب كله يبقى ايد واحدة. كان الهتاف وحدة الميدان، حابين يرجع تاني وحدة الميدان زي ايام الثورة. ما كانش في ميدان التحرير يبقى في ميدان العمل، اكيد في ميدان الحياة. واحنا اخر جدارية كتبنا فيها بالعمل تقوم الامم، واحنا مصممين ان بالعمل فعلا تقوم الامم. اكيد. أستاذ أحمد بيرو مؤسس جماعة فنية مصرية، استمتعت كثيرا بهذا اللقاء. على مستواي الشخصي أنا فخورة بعمل هذا اللقاء، وعلى مستواي العملي أنت إضافة كبيرة للحركة الفنية التشكيلية، وأنت وما تمثله من أفكار ومن جماعة فنية مصرية. يا بلادي يا بلادي أنا بحبك يا بلادي يا بلادي يا بلادي أنا بحبك يا بلادي يا بلادي يا بلادي. قدمنا لحضراتكم هذه الحلقة في ذكرى هذه الثورة المجيدة التي قامت من أجلها كل فئات الشعب المصري من أجل عيش، كرامة وحرية وعدالة اجتماعية. أمي ما تزعليش وحياتي عندك ما تعيطيش، قولوا لي أمي ما تزعليش وحياتي عندك ما تعيطيش، قولوا لها معلش يا أمي. نشارك الفنان أحمد بيرو مطالب هذه الثورة، ونشارك معه جميعا مستمعينا الكرام مطالب هذه الثورة التي ستتحقق بإذن الله على أيدي شبابنا وعلى أيدي من يؤمنون بقيام هذه الثورة. يا بلادي يا بلادي أنا بحبك يا بلادي. في جسمي نار ورصاص وحديد، علمك في ايدي واسمي شهيد. في جسمي نار ورصاص. كل التحية لشهدائنا، المجد للشهداء، كل التحية لمصابي هذه الثورة. سلامتكم ونتمنى عودتكم للحياة قريبا. كل السلامة للشعب المصري الذي يسعى لكل الخير. مستمعينا الكرام، هذه أجمل تحياتي وتحيات أحمد سلامة من أسرة الهندسة الإذاعية. منى منير.